يا ربي. اها يا استنى، بسم الله يا ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، الزول في اللاون، مرحبا يسون عندنا ويبور تي في. اليوم كما قلت لكم ذاك النهار نضرب فيها دورة للزوي الكزاوية ولا من الزوايا تاع الجزائر، وكما كان الحال رحت وجمال راه دار لي حاله ال réalisateur ويسموه ال réalisateur، دار لي حاله قال لي كيف تدخل لي بالبندير وبالبرانس هذه ما تفهمناش عليها. قلت لهم بعد هاو خالد هو اللي نذير هو اللي راه جاب لي البرنوس ومشى معايا في الرحلة تاع الزوي هذه راح لسيريا. قال لي يا سيدي سميه لي جمال ال réalisateur، قال لي يا خويا انا باه نسمح لك لازم تعطيني فيها تشيب. قلت له روح نرمي عليك كاش بنيا ولا زوج باش تصرف على روحك في ال week-end، الدنيا راهي كاع مصالح كاع صوارده، الناس راهي كاع صوارده business. المهم زينا البرنوس هذا جبته من عند ناس بوسعاده، تحية الناس بوسعاده وقاشي كرداده، الشاش تاع جدي علي بالعيد الله يرحمه، والقندوره جبتها لي مام العمرة يكثر خير ميمتي. الفيسبوك ايه يطلق لي طلق لي فيسبوك، ها صحيح الفيسبوك هو كالعادة www.facebook.com مطرق مايل طالع حابت مطرق مايل. ايه تحية الناس البرج على بالي راني نشوف فيك. تحية كاع لاحبابنا لخوتنا في ربوع الوطن، شرقه وغربه وشماله وجنوبه وصحرائه، وخوتنا اللي راهم القربة. الدخلة دي دخلتها عليه، دخلتها على بالكم normalement نهضروا غير بالشريرات دركا ما نزيدوش نسمو الحية بيضاء والبندير والحضره. ايه طق عليا البندير طقت عني الحضرة، قولوا لي واش ندير جو جرحي يا برا. طق عليا البندير وهو طقت عني الحضرة، قولوا لي واش ندير دو جرحي يا برا. الله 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 ربي يا خربتها وانا صغير، بصح درت شكارة واليوم غارق في بير يا وطايح في حفرة. خربتها وانا صغير بصح درت شكارة واليوم غرقت في بير يا وطايح في حفرة. وطق عليا البندير وطقت عني. هذه هي الشكارة والبندير، هذه هي يا جماعة لي صفير والشكارة والبندير. اها البرنوس وش بيه؟ الميكرو يا ودي راك قايرين مني وقيل البرنوس. قلنا تحية لجميع المواطنين الجزائريين، تحية للعزايج والشيوخة والذراري الأطفال، تحية لحماة الوطن. استنى نسقم روحي، هاي راني مليحة فيوزا نستنى نقدمها. راني ملي درت الرحلة دي تاع الزوايا تخلطت لي كاع، الله لا تربحك انا نذير. قلت لك ما نروحش للزوايا ما نروحش، راني نرجع كي المهبول وانت قلت لي روح روح الزوايا. انا ثاني راني رحت، راني داير ديقاتك حوله، راني مخلطها كذب وسرقة وذنوب. رحت كاش ما نمسح على روحي وان شاء الله نكون رجلتها، وراني كل زمان نروح للزاويه انا ثاني يا بوي كاش واحد يسالني نروح للزوايا. المهم نبداو اليوم حسين جماله، نبداو هاي جمال قال لي بركة من التمهبيل تاعك، قال لي هيا نبداو. يا علاش تروح يا راهي فيها يا فيها الشكاره يا جمال، يا راهي شكاره كحلة، راني رحت جربت انا ونذير فيها شكاره كحلة يا وفيها صوار ذاك حوله لصفير. وحنا قاعدين تاكل فينا السخانه هنا في الاستوديو والرجاله تضرب في الملاير. نبداو يا سيدي، نبداو السخشيه رقم واحد. وندوروها sérieux. نبداو بصح شي رقم واحد، السيد شكيب خليل. شكيب خليل وزير الطاقه، وزير البترول السابق، كل خطره يخرج لنا خارجه من قصب. خلينا من الزوي، الله يسهل عليه، ولكن راه قال واحد الكلام سمعته وانا الحق تاع ربي حبيتكم تسمعوه ونهضروا عليه. يطلق لي شكيب خليل، واش راه يقول؟ اطلق. وجدنا حاسي مسعود، ولكن ما وجدنا حاسي مسعود اخر يعني. ما وجدنا. وما نظنش يعني الجزائر راح توجد يعني حاسي مسعود اخر. لازم نوجهوا اكبر قسط من الاستثمارات في هذا المجال وقسط صغير في الغاز الصخري في غير ذلك، باش نحافظوا على البيئه، نحافظوا على المياه، ونحافظوا على الاشياء. الغاز الصخري. دول اخرى عملت يعني طورت. خليتها من البترول. ان فرنسا هي الوحيدة. يحبس يحبس. اللي اعترف. يحبس شكيب خليل. نقول لكم حاجه، دا نجيب لكم واحد السر، ما هو مو جايب خبر كاع واش راه يدير. انا نصحته يا شكيب، يا شكيب نصحتك انا والله غير بالمحبه، والله ما نحب الشر الواحد، انا ربي راه يعلم بيناتنا. اكبر دارك يا شكيب، يظلوا يلعبوا بيك، يكركروا فيك من زاوية لزاويه، يديروا بيك les affaires. انت راجل كبير لاباس بيك، ياه لاباس بيك، ما خاصك والو. علاش عليك تمرميد هذا؟ ظل من زاوية لزاويه، زاوية ترحب بيك والجماعة يهضروا فيك. يا سيدي اكبر دارك، خلينا الزوي الله يسهل عليك. راك تقول باللي الغاز الصخري يا بوي، قال لك ما قدر المعزه، قال لهم جيبوا لي عتروس. انت الله البترول الشكاره الله يبارك ما استثمرتوش، ومازلنا درك التبعية ولا تكرير لا والو، نستوردوا في المازوت و l'essence والبنوات والشمبريرات والدنيا خالية. يعني تحوس تمصونا الغاز الصخريه يا شكيب. شكيب خليل شوف من الاخر نقولها لك انا مليح مليح، على بالي بلا اختصاص تاعك في النفط وقاري في الاكساكس وتكساس لاس فيغاس ولوس انجلوس تاع الكوبوي تاع هذوك تاع العواد، على بالي بلي هذو تاع. بصح انا نقول لك واحد الكلمة، النووي يقول لك واحد الكلمة بسيطة. شوف كاينه حاجة يسموها الشكاره، الصوارد عندها قوة، المال عنده قوة، والجاه عنده قوة، والعدالة عندها قوة، والراي العام عنده قوة. يا الراي العام والله ما تقدر له يا شكيب، والله ما تقدر له. في ليلة ونهار حبيت الراي العام كي تروح للزوي حبيت تقلب الشقفه، خلاص خلاص يا شكيب خليل. وانا المهم هذه حاجتك الله يسهل عليك. استنى البندير وين نحطه؟ انا نحطه منا. لا الفيوزه نحيها يا ضربه خفيفة على شكيب خليل عياني ولا غير عياني. شكيب خليل هابط هابط، روح بعدنا يرحم والديك. ها هابط يا شكيب خليل، روح بعدنا شكيب وعلى روح يا تروح بعدنا عليه. كل سمانه تخرج لنا خيرك سابق. وعلى يوسف يوسفي وعلى موش يبان، يوسف يوسفي على موش يبان. تحية ليوسف يوسفي. الوزراء اللي سبقوك في الطاقة على موش يبانوا قاين بركة. يه يرفع عنا رحمه على والديك، راه المخ واحد راح يتخربش كاع، راح دير لنا الاستقطاب هنا في الجزائر. واحد يقول لك راني مع شكيب، واحد يقول لك راني ضد شكيب، واحد يقول لك شكيب خالي الابيض، واحد يقول لك شكيب. علاه ديرنا في الموفيس؟ روح بعدنا سي، روح بعدنا، روح ما نحاسبوك ما والو، روح روح. اطلق علي، اطلق يا جمال.